أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ما شاء الله، سبحان الله. الذي خلق ما شاء الله، ما شاء الله، سبحان الله. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين ما شاء الله، ما شاء الله، شيء جميل، ما شاء الله. اللهم زد زد. كاتبين يعلمون ما تفعلون. ما شاء الله. ما شاء الله، سبحان الله، بالله التكبير، بالله التكبير. ما شاء الله، بارك الله يا شيخ.